كيف الحال يا شيخ؟ طيب ان شاء الله. الحمد لله. ايش يبغى كلام ده الحين جديد يا شيخ؟ ايش يبغى كلام جديد ابغى كلام؟ ايوه ابغاك اشتغل لي في السراح، عندي بيت خربان. أيوة. ابغاك تظبطه الكهرباء حقته. ما في مشكله ابشر. حاضر يا شيخ. هذا ما في، انت فكر هذا بيت حقي. انت فكر هذا بيت حقي انا، ما في مشكله. شكرا. انت موجود هناك ما في موجود، انت كلمني انا. اي شيء تبغى انا حاضر ان شاء الله. من طيبك ان شاء الله. اي حاجه ما في، يعني ما في لازم كهرباء بس، كهرباء سباكه بويا جيبس اي حاجه تبغاها من طيبك. ان شاء الله اسوي زبط. ابوك يدعي لك. ان شاء الله. انت معلوم هذا شيخ سلطان، هذا اخونا. انا يعني قبل تقريبا 5 سنة واسطة. انا افكر هذا اخونا، اكبر اخو هو. ما شاء الله. هو اي خدمه تبغاها انا حاضر. انا اي خدمه تبغى، انا كلام بالليل كلام نهار والله هو حاضر. تزبط لنا البيت هناك في السراح. ايوه بيت كذي برضه تزبطه طيب بكهرباء، طيب. ويمكن تشتغل غير الكهرباء. كل شيء اي شيء أي شيء، ما في مشكلة. تضرب بويا، تضرب كل شيء. كل شيء كل شيء ان شاء الله. والله. ايوه مقابلنا كله مال موجود. طيب نعطيك المفاتيح نسوي. ايوه اعطيك مفاتيح انا زبط ان شاء الله. الله اعطيك انت مفاتيح، وبعد ان شاء الله شهرين 3 شهر انت شوف انت حصل مره ان شاء الله 100% جديد. طيب سوي بويا خلاص. انا اول بحاجه بويا الحين زبط البيت طيب ما في من مشكله. برا. بس بويا بويا ولا كل شيء. والكهرباء بعد. والكهرباء. طيب كهرباء زبط فيها الخراب. ما في مشكله. انت ما تني 1 ريال، انا وشيخ سلطان زبط هذا كل شيء. خلاص توكل على الله. يا سلام بيض الله وجهك. ان شاء الله.